Oui. هذيك هي المزيان. احنا درنا كاع منا وجينا. شوف كاين deux propositions. واش راح تقول؟ كمل كمل. لا كاين deux propositions حنايا اللي درناها تاع الغاز، طريق الغاز من الغادي تفوت، وكاين منا دوار خنانسه. هذا وين دوار خنانسه كاين طريق ثاني منها تاع الغاز. لا لا تاع الطريق باش ما ندخلوش لل 02 لا باش ما نديروش le détour هذا اللي درناه. كاين deux propos، كاين تحت تاع الغاز تدخل لهنا سيدي عزيز بعيدة شوية، بصح هذيك تستنفع للفلاحه، الاراضي الفلاحية كاين بزاف، صافي القناطر بزاف تدي شوية. وهذه وكاين منا لكي تاع الخناسه، دوار الخناسه داخل فاني مع مازونه، تقدر منا من خناسه لسيدي عزيز. شوف سواء بالنسبة للغاز او بالنسبة للطريق، المشروعين في زوج مقدور عليهم وكاينين الدراهم. ريقلوا لنا فقط المشكل تاع الاعتراضات تاع المواطنين كي ندخلوا في ال terrain privé c'est faux. ما كاش مشكل، ما كاش مشكل. نعم ها بابا تفضل. السلام عليكم. سيد الوالي، احنا عندنا مشكل برك هذا اللي قال لك عليه رئيس البلدية، كما يقول لك l'éclairage هذا الطريق راهي كاين، الغاز كاين، الضوء كاين، الضوء تاع سكري فيه ما كاش، بصح قضية تاع ما عندنا والو. شهادة ادارية تاع الضوء باه نجيبو نديرو compteur ما بغاوش يعطوها لنا. انتم وين تسكنوا اصلا؟ حنا نسكنوا من بكري مازونه. ايوه. ودروك مانيش عارف بدلونا كاع كلش. جا ال maire السابق هو اللي قصانا من كلش. كان قفة رمضان وما يعطيها لهمش. حتى جا هذا ال maire هذا اللي راه يعطيها لهم. هذه هي، وحنا نحوسوا رواحنا ورانا كاع مقصيين. حتى من اي حاجة قلت لك شهادة ادارية ما بغاوش يعطوها لنا. أوراس تي في، حيث يتجلى الخبر بكل تفاصيله.